صبحتوا لاباس عليكم، صحة، اموركم بخير. هذا النهار غنحضر معكم ملويات معمرين باللوز. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم ندوز معكم المقادير. البنات، غندوز معكم المقادير ديال الرغيفات اللي غنحضر. عندي 500 غرام ديال الطحين، عندي جوج معالق ديال السكر glacé، الملحه، بيضه، ما زهر، جوج معالق ديال الزيت. ندوز معكم طريقه تحضير البنات. هانتوما عندي 500 غرام ديال الطحين، غندير جوج معالق ديال السكر glacé، غندير الملحة، جوج معالق ديال الزيت، بيضه. قالوا. نتوما كتشوفوا البنات شوفوا كتنفخ، شو كي جات هانتوما. البنات هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديال الرغيفات اللي معمرين اللوز. هانتوما كتشوفوا كي جاو، هانتوما خاويين من الداخل. هانتوما غندير لهم عسيله، هانتوما كتشوفوها رشهم بالعسيله شوية باش اللي باقي بغا عاد يزيد راسو. انا ما كيعجبنيش العسل بزاف. وهرشهم شوية ديال الجنجلان، انا درت فيهم اللوز لداخل، مبغيتش ندير لهم اللوز من الفوق. نتوما كتشوفوا الزنجلان. انا عندي الزنجلان منقي ومحمر. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الملويات اللي حضرت معكم. هانتوما كتشوفوا كي جاو، كنتمناهم تجربوهم ويصدقوا معكم. كنشكركم كاملين البنات من الصغير للكبير. قناة حليمة المراكشيه، كنقول لكم ما تنساوش تدعموني ب les likes ديالكم، وشكرا على الكومونتيرات ديالكم الزوينين. السلام عليكم.